السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ شو مسوين؟ ان شاء الله زينين طيبين وتتابعون هذا الفيديو. شلونكم؟ اسف على القطعة، بس يعني صار عندي ظروف وهسه رجعت لكم. ان شاء الله ننزل فيديوهات يومية ونرجع مثل قبل يعني. المهم اليوم جايب لكم مقطع مهم جدا بالنسبة الي، اللي هو بيع حسابات باي بال. يعني اذا تريد حساب باي بال تجيني خاص. اتوقع راح يفيد العراقيين اكثر شيء، لان راح اطلب من يمك اقل شيء مثلا كارت اسيا والخمسة او كارت زين او كورك، يعني بس هذني الخمسة، يعني ابو السعر $5، فهذا الوحيد اللي اقدر اطلبه من يمك. فهذا كلش راح يفيدني وراح يعني يفيدني مستقبلا. فاذا تريد حساب باي بال تقدر تجيني خاص وتقول لي مهدي اريد حساب باي بال، وهذا اللي تريده يعني. هسه خلصنا من سالفة الاشخاص اللي ما عندهم حساب باي بال. طبعا هسه اذا عندك حساب باي بال وعندك فيه كم فلس تريد تشتري بيه كارت جوجل، كارت اكس بوكس، كارت سوني، اي شيء تريد، بلاي ستيشن، على ابل، تقدر تجيني خاص تقول لي مهدي اريد اشتري كارت، وما راح ازيد عليك فلوس فوق الكارت، بمجرد $1 انا راح استفاد من يمه. فاذا تريد تشتري كارت تعال لي خاص قل لي مهدي اريد اشتري كارت، راح اعطيك فوق سعر الكارت اللي راح يعني اشتريه من الموقع $1، على مود انا استفاد اخذه الي، اجمع يعني كم فلس اشتري لي. انا ناوي اشتري سماعات بويا، هاي الصورة شوفوها قبالكم، هاي السماعات يعني صراحة ما بيها وشوشة، فجاي ألملمها بالباي بال على مود اشتريها. فاتمنى تدعموني بهذا الشيء، وخاصة الرابط بالباي بال مالي، يعني رابط الدعم موجود بالوصف، اذا تريد تدعمني موجود الرابط. فمثل ما قلت لكم يعني اي شيء تريده موجود، وروابط التواصل مالتي كلها موجودة بالوصف، من الانستغرام وصفحتي بالفيسبوك واعتقد تويتر، yes تويتر موجودة، فتقدرون تجون جوا يعني تقولوا لي مهدي نريد هيك وهيجي. ورجاء رجاء رجاء من اللي يجيني قبل يقول لي السلام عليكم يقول لي الموضوع اللي يريده، يعني رسالة واحدة، ف يعني على مود قبل اعرف انت شو تريد، لان هواي رسائل مرات تجيني وما اقدر ارد عليها. فاذا تدزها رسالة واحدة راح اقراها قبل، وراح قبل اطلب لك اقول لك okay شو تريد ونتفاهم. وبس لهنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم المقطع على ارضاكم واستمتعتوا به، فلا تنسوني بال like وال favorite وال subscribe، وتابعني على تويتر، هذا اهم شيء. سلام يا بوي.